دي ريد بول عاديه بس من غير اي سكر، يعني دي ريد بول اسمها شوجر فري ما فيهاش سكر. عاديه مش عارف، هي حلوه صراحه، طعمها حلو، هي مش سكر اوفر ومش عاديه اوفر، بس هي طعمها لطيف. يعني طعمها لطيف بس حاسس ان الكتراب بيموع كده، تحس ان انت 8/10. تنساش يوز اشتراك يا صاحبي لو انت لسه ما تنساش.